بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير اختلافا كثيرا. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر. وعباد الرحمن الذين يمشون على
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان آمنت بالله صدق الله العلي العظيم.